خالد، خلينا نبداو الحوار معاك. وينك اليوم؟ بعد شوية على الكره في تونس، كما قلت كنت تحكي خاطر فديت، ما علاش بالضبط؟ والله كما قلت لك، فماش les conditions المرتاحين باش تخلي les anciens joueurs معناتها يمبوزيو رواحهم، ولا واحد les entraîneurs القدم مازالوا مكبشين بيديهم ساقيهم، ما حبوش يسيبوا. Normalement معناتها يعطيو شويه. اسمع، دخول بقوه، هذا نجموا يتغشوا عليك. يتغشوا ولا يتغشوش، امورهم. معناتها بالنسبة لي نقول في الحقيقه، اللي مش عاجبه خويا ما يسمعنيش. فالكل معناها ولا؟ كل، bien sûr، تشوف فيهم الوجوه هما بيدهم، à part ثلاثة جدو، ثلاثة هما بيدهم، à part معين والاسعد وشكون اخر معناتها. هذوما هما ومجدي تراوي، ما فماش باقي. هما les anciens joueurs واللي عندهم expérience في الكورة و surtout في l'équipe nationale ماهوش موجودين. اي، فما اسامي عندهم expérience، مثلا كيما فوزي بنزرتي، ما تنجمش تقول كبر فوزي. بالنسبة لي كبر، عطى بالكدا في الكره التونسيه، ما كبر معناتها. فيرجسون في العالم، ارسين فينجير كبار. هكا بطل فيرجسون، ارسين فينجير بطل، جا un certain âge بطل فيه، معناتها تولي تطيح قدر في الاخر كيما joueur، معناتها يعطي يعطي يعطي، يجي un certain moment لازم يبطل، خاطر بعديك تولي تطيح قدر. Donc يزيهم تقول هذا الاسامي هذوما؟ مش يزيهم، امورهم، كامل كامل يكمل على روحه. باهي، ايش تعمل اليوم خالد؟ شنو برنامجك؟ انا نعرف انك ظهر لي كنا نحكيو حتى في ال off، في قطر قاعد تقرا غادي. نقرا في les degrés نتاعي، ان شاء الله باش نرجع وقتي تتحل، ان شاء الله نكمل les degrés نتاعي غاديك ان شاء الله تاع les entraîneurs. هذيك عندي académie راني فيهم في الصغيرات، فهمت؟ académie الحمد لله، معناتها صغيرات نعلموا فيهم، وان شاء الله ربي يجيبهم في الصواب. علاش choix انك تمشي لقطر؟ على خاطر راني قلت لك les conditions تاع القراية ونتاع ال niveau ونتاع كل شيء غاديك خير من هنا برشا. فما اسامي كبار موجودين غادي؟ برشا اسامي كبار برشا. مثلا؟ يوسف شيبو، فما كزافي غاديك شاد l'Aspire، فما برشا اسامي كبار. لا، مش اللي موجود، نحكي على اللي قاري وغادي. كلها كبار. يوسف شيبو قاعد يقرا، برشا اسامي كبيره، من نسيت اساميهم، من برشا كبار، برشا معناتها اسامي كبيرة تجي غاديك تقرا. فهمت. Sinon l'académie نتاعك فما وليدات باهيين نجموا نشوفوهم؟ والله فما، ان شاء الله باش ننزل، ان شاء الله فما ثلاثة اربع كعبات فيهم الضوء، ان شاء الله نلانسيوهم، خلي تحل شوية هالكورونا دي وان شاء الله نلانسيوهم. انت زلقت، قلت ما عرفتش زلقت ولا قلت نهزهم، ومش تهزهم؟ نهزهم معناتها جمعيات في تونس. معناتها مش حاجة معينة معناها؟ لا لا لا، نهزهم جمعيات في تونس، معناتها اللي نعرف الجمعية اللي تتلهي بهم وتكمل، معناتها يلقاو راحتهم و les conditions باهيين باش يوصلوا. ولا به انت خالد؟ لا به انا، وعندي les entraîneurs نتاعي. انت تقف على كل شيء؟ انا نقف على كل شيء. فما خاطر من العباد قدم اللي يعملوا اكاديمية كخليها l'entraîneur. لا لا لا، انا واقف على كل صغيرة وكبيره. معناها غرام، مغروم. غرام، لا مغروم انا، لا بها من الصغيرة، معناتها كل صغيرة وكبيره، و les réunions مع les entraîneurs، معناتها عندنا programme تاع خدمة تاع عام كامل.